अब हमें शिद्दत से जिनका इंतज़ार और जिनकी तिलावत को हम सुनने के लिए मुंतज़िर हज़रत क़ारी अहमद हुसैन साहब ज़ीद मजदहुम अल-आलिया से दरख्वास्त करते हैं, वो अपनी तिलावत से हमें जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ैदिया फरमाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या وما يستوي الأعمى
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والسماء وما بناها والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ
اقرأ باسم ربك الذي خلق لا اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم माशाअल्लाह तबारक। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये 16वां मुसाबक़तुल कुरान अल करीम अल्हम्दुलिल्लाह वक्त पर तमाम हुआ।